لماذا؟ اولا ال passeport تاعنا واش مكتوب فيه؟ شوف يعني كيف منا يعني ما يقبلش passeport كندي ولا passeport امريكي ولا. انظروا ما كتب في الجواز السفر الامريكي. حامل جواز هذا الجواز الامريكي واش مكتوب فيه؟ حامل هذا الجواز تحميه الولايات المتحدة الامريكية تحت اي سماء وفوق اي ارض. شكون ما يقبلش ال passeport هذا؟ ال passeport الامريكي وش البريطاني واش مكتوب فيه؟ ستدافع المملكة المتحدة على حامل هذا الجواز حتى اخر جندي على اراضيها. شكون ما يقبلش passeport كيما هذا؟ c'est un plaisir تحمي عليا بلادي انا نقبلوا. ال passeport الكندي واش مكتوب فيه؟ نحرك اسطولا من اجلك يا كندي. يحركوا اسطول من اجل واحد، c'est normal نقبل انا double nationalité. اسمع واش نقول لكم انا في ال passeport الجزائري واش مكتوب فيه، يعني اهانه للجزائر. هذا الجواز ملك للدولة، بيفهموني فيه، شوفوها في ال passeport، هذا الجواز ملك للدولة. C'est tout à fait normal. انا c'est un plaisir d'avoir un passeport canadien اللي يقول لك من اجلك يا مواطن سنحرك الاسطول. وشكرا والسلام.